السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم حبايب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهاردة بإذن الله هنعمل مع بعض وصفة جديدة او بطريقة على الشيف سارة عبد السلام. تمام. لما انا شفت مقاديرها وطريقتها سهلة جدا، فقلت اجربها ونصورها مع بعض ونشوف مع بعض النتيجة بإذن الله. ايه هي الطريقة ديت؟ هنعمل مع بعض عجينة الليمون السحرية. تمام. وبما ان هي مقاديرها سهلة وبسيطة، وقناتي بإذن الله ما بتقدمش الا حاجات سهلة وبسيطة ومكونات موجودة في كل بيت، هنقول المقادير مع بعض او نبدأ الطريقة مع بعض. بس قبل ما نبتدي ما تنسوش تصلوا بينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ودعوة حلوة كده من القلب، وتشتركوا في القناة. يعني المشاهدات عندي ما شاء الله بتبقى عالية جدا، بس مفيش اشتراك. حاولوا اي حد يشوف الفيديو بالله عليكم بالله عليكم اشتركوا في القناة. تمام. يلا بينا نشوف الطريقة. اول حاجة، اي ليمون عندك اللي هو قشر الليمون، يعني كل ما تيجي تعملي قشر الليمون ما ترموهوش، قشر برتقال برضو ما ترموهوش. قشر الليمون اللي عندك البايظ السليم كل حاجة جمعيه كله في الفريزر. تمام. جمعت كمية كبيرة في الفريزر، وبعد كده طلعتها ونشوف الطريقة ازاي. هنحطها في حلة وهنغطيها بالمية خالص. تمام. وهنحط معلقة ملح ليمون. تمام يا جماعة، نحط معلقة من معلقتين ملح ليمون. ماشي. وهنسيبه على النار لحد ما يتهرق خالص، او على الشيف سارة زي ما بتقول لحد ما يبلوا اصحابه. تمام. هنسيبه كده في المية ونغطيه لحد ما يتهرق جدا جدا. وبكده يا حبايب قلبي، بعد ما طفيت عليها النار اتهرت جدا جدا، حطيتها في الخلاط. ممكن تطحنيها في الخلاط، في الهاند بلندر، في الكب، اي حاجه موجوده عندك. يعني انا استسهلت الخلاط وحطيتها في الخلاط. تمام. هنغطيها ونشغلها وارجع لكم تاني باذن الله. وكده يا جماعه، بعد ما ضربناها خالص، شايفين بقت تقيله ازاي؟ شايفين؟ تمام. هنحط عليها بيكنج باودر وخل لحد ما نخلي قوام العجينه خفيف شويه، يعني ولا هي خفيفه قوي ولا تقيل قوي، بتهيالي على حسب السمك اللي انت تحبيه. هنحط هنا بيكربوناته. تمام. تقلبيه، تروحي نازله بالخل. شايفين العجينه بتطلع معنا ازاي؟ تمام. هتقعدي تقلبيه. شايفين فوران العجينه؟ بتثبت ان العجينه الحمد لله ايه، نجحت معانا. هتقعدي تقلبي. شايفين؟ بس بصراحه ريحتها جميله قوي. ما تنسوش تصلي بينا على محمد صلى الله عليه وسلم، وتعملوا اشتراك في القناه. يعني الاشتراك والله ما هيدعمكم. وكده يا حبايب قلبي، بعد ما خلصت، شايفين قوامها جميله جدا، وبصراحه سهله جدا وحلوه في كل حاجه. انا ما جربتهاش لسه في اي حاجه، هجربها باذن الله. بتقولك ممكن تستخدميها في الحوض، تستخدميها في المواعين، تستخدميها في التلييف، تستخدميها في تلييف البوتاجاز، السلسلين. بصي في اي حاجه بتقولك هي ماشيه. باذن الله هجربها عشان ما اطولش عليكم الفيديو اكتر من كده، وهرجع لكم تاني باذن الله تعالى وهقول. شايفين طريقتها؟ شايفين؟ وبصراحه ريحتها جميله. وهتخلي ممكن بتقولك جربيها في دعيك المشايات، تجربيها في الغسيل. انا العموم هجربها في المواعين اول واقول لكم. تمام. لحد كده الفيديو بتاعنا خلص. بس عايزه اقولك قبل الفيديو ما يخلص، لو حابه تحتفظي بيها بتقولك ممكن تحطها في بطرمان في باب التلاجة، والباقي تعينيه في الفريزر. تمام. يعني ممكن شويه صغير كده في باب التلاجة، وبقيتها تحطها في كيس باذن الله تعالى، وتفضي الهواء منه وتروح عيناها في الفريزر. تمام. كده خلصنا باذن الله من حلقه النهارده. ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه
وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلك كل جديد بإذن الله تعالى. وما تنسوش تصلوا بينا على النبي صلى الله عليه وسلم. باي باي.